شد انتباهك الآن لأن هناك طائراً ليلياً من فصيلة السبد يسمى Phalaenoptilus nuttallii. هو الوحيد المعروف بين الطيور القادر على الدخول في سبات حقيقي يمتد أسابيع وربما شهور، حيث يهبط استقلابه إلى أقل من عشر قيمته الطبيعية، وتتراجع ضربات قلبه إلى بضع نبضات في الدقيقة، وتنخفض حرارة جسمه لتكاد تلامس حرارة الصخور المحيطة، فيتحول إلى كتلة ريش ساكنة داخل شقوق منحدرات الغرب الأمريكي، ثم يستيقظ مع دفء الربيع ليعود للصيد، كاشفاً أن الطيران لا يمنع بعض الطيور من استعارة حيلة السبات التي ظنناها حكراً على القوارض والخفافيش.